الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى أصحابه أجمعين أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. يجب على المسلم لأخيه المسلم أن يحب له خير الدنيا والآخرة. يجب عليه أن يحب له ما يحب لنفسه حبا دينيا حقيقيا مجردا عن الهوى والمصلحة، مجردا عن الأثرة والعصبية. إن محبة المسلم لأخيه المسلم من لوازم الموالات، كما هي باب من أبواب الخير في الآخرة، كما جاء في الحديث الشريف: سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم: منهم رجلين تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، وجاء في الصحيحين: ثلاث من وجدهن ووجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحب إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه، كما يكره أن يقذف في النار. ومن حقوق الواجبة على المسلم لأخيه المسلم نصرة إخوانه المسلمين، يقف لنصرتهم يدا واحدة ما استطاع إلى ذلك سبيلا، كما قال تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. فقد جعل الله القتال لتخليص المسلمين المستضعفين قتالا في سبيله. ومن أكبر الحقوق الواجبة على المسلم هو حق النبي صلى الله عليه وسلم، وهو هادي الطريق ومنير السبل وقائد الإنسان ورحمة للعالمين، وإليه المرجع في التبليغ والاتباع، وإليه المآل في الطاعة والحب. وقد جمع الله بعد حقوقه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الآية التالية: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ومن الحقوق الواجبة هو حق الوالدين، كما جاء في الصحيحين أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. ثم قال: من؟ قال: أمك. ثم قال: من؟ قال: أمك. ثم قال: من؟ قال: أبوك. وقال تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهم قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ومن حقوق الواجبة حق الجوار والصحبة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حق الضيف: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا حتى نربي جيلنا المسلم على احترام الحقوق الواجبة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.